10 استراتيجيات أو طرق لهزيمة معقل البرابرة. مو بشرط تطبقوا جميع الخطوات الموجودة في هذا الفيديو، بناء على مستواك ومستوى القادة اللي عندك اختر الطريقة المناسبة. سلام لأهل السلام، شلونكم أحبائي؟ شو مسوين؟ الخطوة الأولى اختيار القادة. الأفضل في هذا التحدي إنكم تختارون قادة عندهم خاصية AOE damage، بمعنى آخر قادة تقدر تتسبب في ضرر لمجموعة من البرابرة. وطبعا الأفضل بدون شك YSG الإسكندر، لأن هذين القادة يسببون ضرر كبير على مجموعة واسعة من البرابرة وتكون على شكل دائرة. الخطوة الثانية الوصول في وقت مبكر. طبعا من الخطوات الجدا مهمة في هذا التحدي انكم تجون قبل التحدي بنصف ساعة على اقل تقدير، وبعدها ترسلون الجنود مباشرة الى الزعيم. في هذه الحالة صارت عندنا افضلية وقدرنا نسيطر على التحدي حتى قبل لا يبدي. حلوة ها؟ قدرنا نسيطر على التحدي حتى قبل لا يبدي ونختار من أي جهة بغينا. الخطوة الثالثة أهمية وجود قائد تانك. على الأقل لازم يكون عندنا قائد واحد تانك. شنو المقصود بتانك؟ يعني قائد يصمد في الميدان، هدفه الأول والأخير أنه يتصدى لضربات البربر. وكمثال على هالقادة عندنا ريتشارد قلب الأسد، عندنا قسطنطين وتشارلز مارتيل. وفي الخطوة القادمة راح أوضح ليش نحتاج قائد واحد مثل هذا النوع من القادة في مثل هذا التحدي. الخطوة الرابعة وظيفة القائد التانك. القائد التانك له وظيفة مهمة جدا في هذا التحدي، بحيث أننا راح نخليه يتقدم قبل جميع القادة ويضرب أولا حتى البرابرة تستهدفه، ثم على طول نجيب القادة المسببين للضرر. لكن أهم شيء السرعة يا جماعة، مو تخلونا بروحه لما يسوون سمبوسة. بوسة سمبوسة سمسوبة. الخطوة الخامسة قائد باف أو ديباف. من المهم وجود قائد يعطي جميع القادة ضرر إضافي، أو أنه يقلل من ضرر البرابرة على قادتنا. الخطوة مهمة ولكن ليست أساسية. طبعا مثل هالقادة عندنا المشهورة آثافيلد، وكذلك عندنا جوان آرك. آثافيلد قائدة ديباف تقلل من الأضرار، جوان آرك قائدة باف تعطي أضرار. الخطوة السادسة أبراج السهام. الأبراج أول شيء لازم نستهدفه، وهي أفضل شيء لتجميع نقاط التأهب. تعطينا 5 نقاط. إذا تقدر عزيزي المشاهد أنك تتفادى السهام راح يكون جدا ممتاز، لأن الأبراج هي اللي تسبب ضرر عالي ومتتالي. الخطوة السابعة دوريات المعقل. دوريات المعقل ثاني شيء لازم نستهدفه في هذا التحدي. طبعا مثل ما نلاحظ دوريات المعقل بين فترة وفترة انه يشفي الجنود، فخطأ كبير نستهدف حراس المعقل ونترك دوريات المعقل، لأنه ببساطة راح يظل يصمد في الميدان طالما انه يشفي جنوده. الخطوة الثامنة القتل السريع. في هذه الخطوة ما راح تنفعنا في معقل البرابرة بس، لا، بل حتى في المعارك الميدانية مثل ما ذكرت. في الخطوة السابعة نستهدف دوريات البربر أول شيء، ولكن قبل ما يموت على طول نستهدف بربر ثاني قبل لا يموت. نقطة جدا مهمة، بحيث انك ما تفقد الغضب المتراكم عند قادتك وعلى طول تطلقها على قائد ثاني وثالث وهكذا. الخطوة التاسعة لا تفقد مجهودك. تخيل عزيزي المتابع سويت كل هالخطوات ووصلت نصف نقاط التأهب، لكن
كل قادتك تعبانين. في هذه الحالة لا تفقد مجهودك وتغامر، على الأقل تخلي أكثر قائد عنده وحدات تخلي جنب رئيس البربر، وتقدر بعدها تقتل جنودك الباقين حتى إذا جاء شخص يكمل ما بنيته أنت تكون على الأقل عندك جندي واحد احتياط للجوائز أو لإبراق الدموي. الخطوة الأخيرة، المهمات الصعبة. هذه الخطوة بعد ما تطبق الخطوات السابقة يا عزيزي، لنفترض أن ما نفع معكم أي خطوة من الخطوات السابقة، نجي إلى الخيار للمهمات الصعبة في سايرس مع بايبرز. هالثنائي الملحمي ببساطة أنا أسميه مهمات الصعبة أو حلالين المهمات الصعبة، بحيث أنك تسحب كل الجنود اللي مضايقتك على صوب وترسل الجنود الباقين إلى الرئيس أو الجوائز حتى الصوب الثاني. وهذه الطريقة راح تكون جدا مهمة إذا كانت مدينتك بعيدة عن مكان معقل البرابرة اللي قاعد تنافس فيه. نقطة مهمة أخيرة حبيت أقولها لكم، حتى لو ماتت جنودك في المرة الأولى لا تستسلم يا عزيزي. الخسارة بعد المقاومة تختلف عن الخسارة بدونها، إنها نصر من نوع آخر لا يعرف معناه إلا من جرب. إلى أن نلقاكم في مقطع قادم، كان معكم عسول، في أمان الله. Peace.